جبت اندومي كوري وعاوزه اجربه، دي اول مره اجرب اندومي كوري. جبت منه اللون البينك ده، فيلا نجربه مع بعض. هجربه هعطيله ريتل من 10. حطيت ميه تغلي، موجود معاه الكيس ده، وده الصوص بتاعه. ده شكل الاندومي، ده كده شكله. المفروض بقى انا دلوقتي احط عليه التوابل بتاعته، فهحط اول حاجه الصوص. طبعا هو حراق، المفروض ان هو حراق. يا رب يا رب بس في الاخر يبقى طعمه حلو زي شكله، لان بجد هندم. ده 95 جنيه. ده كده بقى شكله. دلوقتي بقى هدوق. بسم الله. الاندومي العادي احلى منه بكتير. انا بجد مش قادره ابلعه. هديله 0 من 10.